السلام عليكم. معكم الأستاذ يوسف إبراهيمي، أستاذ مادة التربية البدنية والرياضية بالمديرية الإقليمية والزان. إذن في إطار مواكبة الدروس عن بعد أقدم لكم حصة رياضية تهم تسخينات وبعض التمارين لتقوية العضلات. Donc l'échauffement et le renforcement musculaire. Donc notre échauffement sera basé sur 3 étapes. Donc la première étape غادي نديرو فيها le saut à la corde. غادي نحاولو نديرو 3 fois 2 minutes ou bien sûr la récupération 1 minute. Deuxième partie de l'échauffement ديالنا غادي نخدمو فيها la mobilisation articulaire. Donc toutes les articulations du corps غادي نحاولو نحركوهم بواحد الطريقة منتظمة ونبداو من الأسفل نحو الأعلى. والمرحلة الأخيرة غادي نديرو فيها بعض التمديدات les étirements et l'assouplissement. دونك كيبقى الهدف الرئيسي من ليشوفمون هو نديرو ان ايفاي بسيكيك اي فيزيولوجيك، يعني فحال يقظة الجسم كنبهوه اوسي ايفيتيو توت سورت دو بليسيور، يعني سيرتو لي زيلونغاسيون لي ديشيرور لي كلاكاج اكسيتيرا. دونك كما لاحظتوا المرحلة الأولى انتهينا منها السؤال لاكورد اللي كان الهدف منه هو الرفع التدريجي ديال درجة حرارة الجسم. الآن دزنا للمرحلة الثانية اللي غنديرو فيها لا موبيليزاسيون ارتيكولير. دونك غادي نبداو دو با فيغ لو هو، واول مفصل كنا خدمناه هو لا شوفي. دونك واحد 2 ولا 3 موفمون راهم كافيين داك لارتيكولاسيون. ابخي عاود غادي ندوزو لي جونو. دونك كاين عندنا بليزيور موفمون، كاين الفليكسيون دي جنو، كاين لي طالون فيس الى اخره. إذن مباشرة عاود غنمرو للمفصل الثالث اللي هو لو باسان ولا الورك. دونك تاهي فيه بليزيور موفمون، نحاولو نديرو اون روتاسيون دو باسان كما كتلاحظوا في الصورة. دونك لا كاتريام ارتيكولاسيون هي لا كولون فيرتيبرال ولا العمود الفقري. دونك حتى هو مفصل مهم اللي خصنا حتى هو ضروري نحركو بطريقة صحيحة حيت باش ما يوقعلناش اصابات. يعني الحركة الثانية في نفس المفصل هي اللي كتلاحظوها امام الشاشة. إذن نحن الآن بصدد تحريك بعض المفاصل موجودة في الظهر وأسفل الظهر. دونك لو دو اي لو لومبير. دونك تاهي نحركوها بطريقة سهلة وصحيحة تكون كما كتشاهدوا في الصورة. إذن المفصل التالي غادي يكون هو الكتف ليبول. والكتف هو مفصل كما كنقولوا كومبليكي، يعني فيه كنلقاو فيه 3 فيسو ميسكولير. عندنا فيسو انتيريور و سوبيريور و لاتيرال. دونك غادي نحاولوا نحركوا هاد لي فيسو كاملين بعض التمارين بحال دابا هنايا كنديروا جامبين جاك وكنحركوا لي زيبول لاتيرال. الان كنديروا حركه دائريه ديال الكتف ولا لا سيركومديكسيون دي برا. دونك بطريقه سهله نحاول نحرك الكتف ديالي باش نتفادى الوقوع في اصابات.
هكا كنكونو سالينا مع المرحلة الثانية ديال تحريك المفاصل، وغنمرو للمرحلة الثالثة اللي غادي نديرو فيها كيلك اكزرسيس ديتيغمون ولا لي اسوبليسمون. دونك هاد المرحلة كتبقى ضرورية حيت هي اللي كتفافوريزي لا ريكوبيراسيون، يعني هي اللي كترتاحنا وكنكونو مستعدين للنشاط الرياضي اللي غادي نديروه ابخي. دونك هنا كما كتلاحظوا كنديرو تمديدات العضلات الخلفيه ديال الارجل، هنا كنديرو ليتيغمون لو كوادريسيبس، اي فوالا. دونك نعاود لا بارتي سوبيريور، les mains, le dos الى اخره. Donc maintenant je peux commencer ma séance de renforcement musculaire. Donc concernant le renforcement musculaire, donc premier muscle اللي غادي نبداو به هو ليبول، قلنا كيتكون من 3 ديال الاجزاء. دونك لي زيكسيرسيس كاملين غادي نحاولوا نخدموهم بليلاستيك ولا لو كابل. دونك هنا في هاد ليكزيرسيس كنديرو دي زيليفاسيون لاتيرال، كنخدمو لو فيسو لاتيرال ديال لو ديلتويد. مانتنون كنديرو لي زيليفاسيون فرونتال ولا الاماميه، دونك لو فيسو انتيريور ديال لو ديلتويد. مازال في لو فيسو انتيريور. دونك هذا ليكزيرسيس كنسميوه لو ديفلوبي ميليتير. دونك maintenant غادي نخدمو لو فيسو بوستيريور ديال ليبول بار هاد ليكزيرسيس هذا ديال لي زيليفاسيون بوست بونشي، ولا كنسميوه وازو، اسم المتداول ديالو، اللي كيخدم لنا الجزء الخلفي من عضلات الكتف. ندوزو لو دورسو. دونك اول اكزرسيس هو بمساعده هاد الالاستيك، غادي نحاولوا نخدموه مع واحد السور ولا حائط ولا اي وسيله ممكن نخدموا بها. دونك وكنحاولوا نخدموا مزيان عضله الظهر. عندنا تقريبا ميم اكزرسيس ولكن كنديروها اون سوبيناسيون بلا ما كنديروها لا مع الحيط. دونك هذا ممكن نخدموه une seule main, même avec les deux mains, etc. Donc même exercice هنايا غادي نخدموه بلي دو مان. دونك لا بوزيسيون ديالنا هي كي غتكون نحاولوا نخدموا مزيان لا كروند دورسال. Le groupe musculaire التالي غادي يكونوا هما لي بras, savoir le biceps ou le triceps. Donc on a plusieurs exercices. Donc غنخدموا l'exercice simple, le curl بلي دو بريز. كاين بريز مارطو هي اللي كتشوفوها في الشاشه، وكاين بريز سامبل هي اللي تتقبل. دونك مانتنون نخدموا لو تريسيبس ديالنا بهاد الحركه اللي كتشوفوا امامكم. اللي كنسميوها لو كيك باك. مانتنون دوزيام موفمون في نفس العضله اللي هي التريسيبس. دونك غنديرو دي زيكستونسيون دوبو، حتى هي ممكن نخدموها بون سول مان ميم افيك لي دو مان.
Donc, ندوزو le groupe musculaire inférieur, à savoir les quadriceps. Donc, نخدمو هاد l'exercice اللي كنسميوه le feint avant. Donc, نحاول à la fois مرة le pied droit مرة le pied gauche. ومن بعد donc le fameux squat غادي نحاولو نخدمو حتى هو à l'aide ديال l'élastique. وعندي الاختيار في عدد المجموعات والتكرارات اللي كندير. دونك نحاولوا كل اكزرسيس نديرو 2 séries de 10 répétitions هي كافيه. bien sûr avec un temps de récupération. المرحله الاخيره الحصه ديالنا اللي هي les étirements فينو et le retour au calme. دونك نحاولوا نديرو بعض التمديدات العضليه اللي غترجعنا للحاله البدئيه ديالنا. دونك نحاولوا لي جروب ميسكولير سوليسيتي هي اللي نركزوا عليها اثناء التمديدات. انا بصدد تمديد اطراف السفلى. شكرا على متابعتكم.